السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا حبايبي هقدم لكم وصفة علشان الكحة اللي من دول منتشرة في فترة الربيع. طبعا ناس كتير جدا بتشتكي من الكحة. وصفة في البيت بسيطة خالص ومفيدة كمان. عبارة عن العسل الأبيض، وعلى قد ما نقدر بنختار نوع يكون كويس. الليمون والجليسرين، نص كوباية عسل أبيض، ليمونة على قد ما نقدر تكون كبيرة، وبنحطها على النار في شوية مية. بعد ما المية تغلي بنسيبها 10 دقايق وهي مستمرة في الغليان. تقعد 10 دقايق بتغلي على النار بعد ما المية تغلي، ومعلقتين جليسرين هيتضافوا عليها. نشوف كده الليمونة دي هنعمل فيها ايه. طبعا عشان هي مستوية قلبها من جوه بينزل كله لما نيجي نعصرها بالطريقة دي. كل القلب كده نزل في المصفى بتاعت الشاي. وكوباية زي دي هنعدي منها اللي نعرف نعديه من الخروم بتاعة المصفى على قد ما نقدر. اللي ينزل معانا بينزل زي المعجون كده، علشان الليمونة مسلوقة ومستوية جدا. زي ما قلنا قعدت 10 دقايق بتغلي على النار، فده خلاها من جوه سايلة جدا. زي ما احنا شايفين اغلبها نزل. طبعا بذرة او اي الياف بتاعتها ما عدتش خلاص، بس على قد ما نقدر ننزل كل اللي نقدر عليه منها. ايدي بتغلط في الكاميرا. خليك معايا. تمام. شيل كده الحاجات دي. عندنا هنا بتاعت الجليسرين. طبعا لو عندنا جليسرين في حاجة سهلة ان احنا نفتحها تمام. ما لقيناش الا دي. انا النهارده ما لقيتش عندي الا دي بتتخلع. طبعا بضغطة زيادة شوية كده بنعرف نخلعها. وبنعبي معلقتين اكل كبار. دي واحدة. ناس تستغرب شوية تقول جليسرين. جليسرين بنستعمله للبشرة. الجليسرين مش بيتاخد عن طريق الفم، لا والله. الجليسرين ده طعمه مستحب جدا، كمان مسكر. احنا لو بصينا في معظم ادوية الكحة بنلاقي مكتوب في التركيبة، وخصوصا لما بتكون تركيبة طبيعية بالاعشاب. بنلاقي معظم علاج الكحة مكتوب فيه من التركيبة بتاعته مكوناته الجليسرين. قلبناهم كويس كده مع بعض، خلطهم كويس. طبعا العسل الابيض بيبقى سميك شويه، لازم ندمجهم كويس قوي. هاتلي كده حبيبي الازازه والقمع. معايا هنا الازازه كانت لسه يدوب خلصانه، وهحط فيها كمان مره. كل ما بيخلص ده موجود على طول في البيت. اذا انا عندي كحه، عشان كده لما لقيته خلصان بعمل لنفسي علشان الكحه. تمام. نعبيه ازازه، عشان الازازه الفتحه بتاعتها ضيقه شويه. حطيت لها القمع دوت بتاع اللي بنستعمله في اي حاجه في الاكل يعني. نص كوبايه عسل، ليمونه كبيره مسلوقه على النار لمده 10 دقايق، معلقتين كبار جليسرين. تمام. ادي الغطا، ازازه. ونعتبر ان في البيت دواء احنا جايبينه. الازازه دي الكبير والصغير يستعمل منه. لما يكون حد للبلالين بنستعمل معلقة كبيرة 3 مرات في اليوم. الأطفال معلقة صغيرة 3 مرات في اليوم. بيساعد جدا على ان الكحة تهدى، وكمان ممكن بيبقى طارد. احنا عارفين فوائد العسل قد ايه مفيدة جدا للجسم. الليمون برضو مفيد، الجليسرين برضو كويس. الخلطة مع بعضها مفيدة جدا للكحة،
ويا رب اكون قدمت لكم حاجه تفيدكم النهارده. وما تنسونيش ان شاء الله نعمل سبسكرايب للقناه ونفعل الجرس علشان يوصلكم كل جديد، واللايك. ويا ريت اشوف تعليقاتكم على اللي قدمته النهارده، وشير للفيديو. وبشكركم يا جماعة، ويا رب دايما نتقابل على خير كده بوصفات جديدة ومفيدة. واقول لكم ايه، سلام عليكم، باي.